أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. الله ما شاء الله. اللهم زد فزد. سبحان الله. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ سبحان الله. سبحان الله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده
سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله فنعم أجر العاملين ما شاء الله وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله. الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله اللهم زد فزد أحسنت يا شيخ وقالوا الحمد لله وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله. ما شاء الله سبحان الله سبحان الله يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله
يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله وقيل الحمد لله رب العالمين وقيل الحمد لله رب العالمين وقيل الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ما شاء الله سبحان الله سبحان الله ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى
فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر ما شاء الله. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله